إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله المنتخبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصرت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ غريبا فطوبى للغرباء، أو كما قال عليه الصلاة والتسليمات. أحبتي في الله، لقد ابتليت الأمة الإسلامية طوال تاريخها بأزمات عظيمة ونكبات أليمة، ولكن واقع الأمة اليوم واقع أليم وخطبها خطب جسيم. فالأمة اليوم انحرفت انحرافا مروعا عن منهج رب العالمين، فأمضى الله تعالى فيها سنته الكونية، وهي أن الذل والصغار على من خالف أمره، والقرآن يصدع بذلك: لا يزيغ عنه إلا هالك. قال جل في علا: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وقال جل وعلا: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. فكم غيرت الأمة وبدلت، وفي جميع الجوانب لشرع الله تنكرت، وظنت هذه الأمة المسكينة أنها إذا التصقت بحضارة اليهود والنصارى والملحدين المزيفة واتبعت شعاراتهم المحرفة وطلبوا العزة والمجد في حضارة غيرهم، فأصبح الإسلام غريبا في بلاد المسلمين. وهذا ما أخبر به نبينا صلى الله عليه وسلم، وحذر منه أولئك المفتونين، حيث قال صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ غريبا فطوبى للغرباء. أيها الحاضرون الأجلة، في زمن الغربة قد تبدو راية الباطل عالية، وقد ينزوي الحق إلى حين، ويخفق صوت المؤمنين، يكذب الصادق ويصدق الكاذب، وقد يوصف المتمسك بالكتاب والسنة بالمتشدد والإرهابي والمتخلف وغير ذلك من العبارات. وأما التارك لدينه والمفارق لجماعة المسلمين فهو بطل عظيم وقائد ملهم ترفع له الرايات ويستحق التكريم. وفي زمن الغربة قد تشعر بالوحدة بين أهلك، ويضيق صدرك بما يقولون، فتصبح منبوذا من الآخرين، ولكن حجة الله تكون غالبة أبدا، وهي أن الإسلام إذا آد غريبا فإنه بإذن الله سيعود قويا ظاهرا كما حصل بعد غربة الإسلام الأولى. وهذا الفهم الصحيح وتشهد له الآيات والأحاديث، حيث قال: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. وقال في مقام آخر: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الأمر كما يبلغ الليل والنهار، ولا يبقين الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. عزا يعز الله به الإسلام، وذلا يذل الله به الشرك. فيا لها من بشرى عظيمة تثبت القلوب وتشهد الهمم. ثبتوا ثبتكم الله، فما الدنيا إلا دار الابتلاء، والآخرة خير وأبقى،
فيا لها من بشرى عظيمة تثبت القلوب وتشهد الهمم. فأنتم الآن في زمن الغربة، وما أدراكم ما زمن الغربة، زمان القابض فيه على دينه كالقابض على الجمرة. فيا أيها القابضون على الجمرة، لا تغتروا بأهل المعاصي ولا تنشغلوا بالناس، فالانشغال بهم بلاء. وعليكم بأنفسكم، أصلح نفسك وألجمها لجام التقوى، فلا نجاة في هذا الزمان إلا بتقوى الله والتمسك بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، حيث قال: تركتم فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. فعليكم بكتاب الله. وفي زمن الغربة تمسك بطلب العلم، فإنه نجاة ووقاية لك من فتن الشبهات والشهوات. كن في ركب الصالحين، وإياك وصحبة المفسدين والمنحرفين والغافلين، ولا تنهمك في الدنيا مثلهم، فإن التعلق بالدنيا لن يزيد قلبك إلا هما وغما، ولن تجد إلا ما قدر الله لك. فيا أحبتي، فإليكم الوصايا وتلكم النصائح لعلكم تنتفعون بها في زمن الغربة. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى: الحاجة إلى الهدى أعظم من الحاجة إلى النصر والرزق. اختبار اليوم في الصبر واليقين هو اختبار لاختيار أئمة الدين. قال جل في علا: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. أبواب الخير أمامك كثيرة متنوعة جدا. قال صلى الله عليه وسلم: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المعاونين الدين، ويوفقنا باتباعهم، ويرزقنا بما يحب ويرضى من القول والفعل والنية والهدى، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، وما علينا إلا البلاغ المبين.